تقدم لها دلوقتي؟ اتقدم لها والله. سابتك رغم كده وشايف ان هي ما بتحبنيش، بس انا بحبها ومش عارف انساها، وارتبطت بعديها بس ما عرفتش. لقيت ان الحوار ممل، مش عارف احبها زي ما حبيت الاولى، مش عارف، لان خلاص انا قفلت عليها. الحب ده انا قفلت عليه بجد، ولا هعرف احب بعديها. والله العظيم انا كنت بقدم اقصى مجهود عندي عشانها، عشان ارضيها. كان في ما بيننا حاجات كويسه، وعمري ما قلت لها في يوم حاجه وحشه او ضايقتها. ما كنتش بسيبها مثلا في يوم تبقى زعلانه وعادي كده، ما كنتش. كنت كل حاجه تتخيلها كنت بعملها لها، اديتها الحب اللي عندي كله. فانا اتكسرت جامد منها ومش عارف انساها، مش عارف. بقالك قد ايه؟ اهو انا كده سايبها بقالي بتاع 4-5 شهور. سبت بلدنا ده لاجل ان انا اشتغل بره، اكون نفسي، اعرف امسك قرش، عشان عايز انزل اتقدم. كنت سايبين بعض بس مش عارف ابعد عنها، فكنت نازل ناوي ان انا اتقدم لها برضو. في الدفاتر تلقى الشعر بيحكي عنا. طب تفتكر هي ممكن تكون ما حبتكش؟ اكيد، انا شايف كده ان هي اكيد. وامبارح رنت عليا، امبارح اللي هو امبارح ده رنت عليا فيه وانا في الشغل، تقول لي مش باين يعني. لا، ما انت عارف انا نزلت وما بنزلش منطقتنا بسببك انت، ومش عايز اشوفك تاني، ومش عايز انزل يوم منطقتنا اشوفك، عشان لو شفتك هيحصل لي حاجه. انا مش هينفع اشوفك، اقفل، انا مش هكلمك تاني، انا مش قادر اكلمك. وعيطت وقفلت التليفون نهائي. ممكن تتصل بيها حاليا؟ مشغول. حطتني بلاك، رنت عليا امبارح، حطتني بلاك النهارده اهو، بلاك اهو، بلاك. الحمد لله حطتني على البلاك، يعني حتى ان انا الفرصه اللي انا اوصل لها مفيش. واتس محطوط بلوك، انستا محطوط بلوك، مكالمات اتحطيت بلوك. انا اوصل لها ازاي؟ انا خلاص. اخر الطريق مليتش غير لحني حزين. واحده زميلتها بتكلم واحد انا اعرفه، قال لها ده انا قابلته في الفرح متضايق، كان فرح عندنا، هي كانت فرحانه لزميلتها وبترقص، فانا اتضايقت عشان شفتها بترقص وكده في وسط البنات وبتاع، فاتضايقت. حق ان انا اتضايق، في شباب برضو في الفرح. قال لي مالك متضايق؟ قلت له يا عم انا مش متضايق ولا حاجه. قال لي لا متضايق، شكلك بتكلمها. قلت له لا ما بكلمهاش، قلت له انا ما بكلمهاش ولا ليا دعوه بيها، احنا من منطقه واحده بس ما بكلمهاش، وما تجيش تكلمني في حاجه زي كده تاني. هو راح قال لصاحبتها زي يوسف، كل ما يشوف حد يقول له ده انا بكلم كذا والبت مش كويسه ومش عارف ايه. صاحبتها من خوف على صاحبتها راحت قالت لها كده. هي اول ما قالت لها كده دخلت بعتت لي المسج دي. انا فضلت احلف ودعيت على نفسي لاجلها، لان انا مش عايز اخسرها. انا ما جيتش في يوم فكرت ان انا اخسرها، ولا فكرت ان اقول لها حاجه مش كويسه. انا كنت كل يوم بصحى انصحها للصح، عشان كنت بشوفها بتعمل حاجات غلط بس هي مش فاهماها ان هي غلط. وصلاه كنت بخليها تصلي، وصوم كنت بخليها تصوم. انا كنت بصلي على طول واخليها تصلي معايا. كل الولد ده قاله؟ كله كده اقسم بالله. انا عمري ما اتكلمت عليها نص كلمه، او حلوه او وحشه. انت شايف ان انت مظلوم؟ مظلوم جامد قوي، مش مظلوم وبس، مظلوم جامد. انا كنت يوميا ابعت لها، يوميا، مفيش يوم بيعدي. يعني انت لما حاجه تبقى اساسيه في حياتك وتختفي مره واحده، ده شعور صعب قوي. حاجه كانت اساسي في يومي، كانت يعتبر روتين عندي، مره واحده الروتين ده اختفت خالص من حياتي. مش تدريجي، مش مثلا يوم زعلانه، يوم مخنوقه، مش عارف ايه بتتهرب، لا هي اديتهاني مره واحده في وشي، فانا اتصدمت. عملت ايه بعدها؟ انا اول ما سيبنا بعض قعدت بتاع 3 شهور في اوضتي، باكل واشرب في اوضتي وقافل النور، ولا بطلع. كل ده عشان واحده؟ عشان واحده اقسم بالله، عشان انا اديتها كل ما املك، اللي هو حياتي كلها كانت في ايديكي. ليه تكسري بنفسي وتكسري بحياتي؟ انا حياتي كلها كانت في ايديك انت. عملت ايه تاني بعد 3 شهور؟ بقيت كل يوم امي تقول لي اطلع سلم على ابوك، اقول لها لا مش طالع من الاوضه، اللي عايزني ينزل لي، انا مش طالع من الاوضه نهائي، مش هفكر اطلع من الاوضه. خلاص انا خلاص دي اوضتي، دي حياتي انا بقى. فتره 3 شهور دول كنت عايش اسوأ 3 شهور في حياتي، بس حاولت ان انا اتاقلم مع الموضوع. اتاقلمت وبقيت بطلع الشارع واضحك. تاكل وتشرب ازاي طيب؟ كانوا كل يوم اخواتي الصغيرين ينزلوا لي الاكل تحت الاوضه. هم كانوا عارفين؟ هم مش عارفين ليه، وبيحاولوا ومش عارفين، زهقوا، حاولوا مره و2 و10 و20 وانا زي ما انا. طب عديت من ده ازاي؟
من قعدتي في الاوضه. اتعودت على الوحده بصراحه. انت شغال عشان نفسك ولا عشانها؟ لا حاليا شغال عشان نفسي، مش شغال عشان حد، عشان نفسي واكون نفسي بس. امتى خدت القرار ده؟ بالظبط من مثلا في حدود 6-7 شهور. وقبل كده؟ لازم تشوف حد غيرها تحبه بجد ويكون بيحبك، هي ما بتحبكش وما حبتكش. موافق ان اللقاء ده ينزل؟ ينزل. متأكد ان اللقاء ده مش هيعمل لك اي مشكلة؟ مش هيعمل مشاكل، بس حط بلور على الوش. مش عايز وشك يبان؟ عشان ليه مش عايز حد يشوفك؟ مش عايز لا هي تشوفني ولا حد من اهلها ولا حد من اهلي، عشان محدش يقول لي انت يعرفوا بقى السبب. انا كنت قافل على نفسي ليه، عرفت كده بقى انت ليه، وعشان بنات وما مش عارف يقعدوا يهموني، وممكن توصل هنا في البيت وياخدوا الموبايل. اللقاء ده لو نزل ما ينفعش يتمسح نهائي. مسحش. تمام؟ تمام بس احنا هنريحك، يعني هنحط بلور على الوش. تمام. بص، اي حاجة تاني؟ تسلم. شرفت بيك. مش لاقي حد غيرك حتى في البعد.